الرسالة دي جاتني من شخص غريب بيدعي انه صاحبي. في الاول كان باعت لي رسالة بيقول فيها وحشني يا صاحبي، بس لما رديت عليه وقلت له انت مين استغرب وبدأ يسألني انا رديت عليه ازاي. في الاول ما فهمتش سؤاله لحد ما بعت الرسالة الغريبة دي. في الاول اتخضيت، بس جه في دماغي ان ده اكيد رقم واحد صاحبه من قلة الاستخدام، الشركة لغته وبقى رقمي. بس لما سألني عن اسمي وقلتهوله اتصدم، وبالذات لما بعتله ريكوردو بصوتي. ما كانش مصدق، كان بيحاول يتصل علشان يتأكد، بس قال لي إن الرقم ما بيجمعش معاه، وحاول يتكلم كذا مرة في فيديو كول، بس قال لي الواتس مش راضي يتصل. وبدأ يقول لي معلومات ما يعرفهاش عني إلا أشخاص قريبين مني أوي. الموضوع كان غريب. كان اسمه كريم، كريم أدهم، وبيقول إن إحنا كنا أعز أصحاب رغم إن معرفتنا ببعض ما عدتش السنة وكام شهر. كلامه كان هيجنني. شفت صورته، أنا عمري ما شفت الشخص ده في حياتي، واللي زود رعبي لما لقيته بعت لي صوري أنا وهو، أكتر من صورة كنا مع بعض. بس إزاي؟ قلت ممكن يبقى الموضوع نصب وهو عامل الصور دي فوتوشوب، بس الصور باينة إنها حقيقية. الفضول في إن أنا أعرف مين هو وهيكمل الكذبة بتاعته دي إزاي، أو هو جاب المعلومات دي عني أساسا منين، خلاني أسأله هو إيه اللي حصل، هو أنا مت إزاي. لقيته بعت لي ريكورد وبدأت أسمعه. أنا مش عارف أنا اتجننت ولا إيه. أنا ببعت ريكورد لشخص أنا متأكد إنه ميت. على العموم الحكاية بدأت من كام شهر. كنا قاعدين بالليل في الشارع زي كل يوم. تحت عينيك كان أسود، عمال تبص حواليك زي المجنون، والرعب كان باين عليك. كريم، كريم أنا عايز أقولك على حاجة. مالك يا عمر؟ أنا جايز ما قلتلكش الموضوع ده قبل كده، بس أنا ما بقتش مستحمل. يا ابني في إيه؟ مالك؟ أنا من فترة كده كنت بشوف حاجات. حاجات إيه؟ مش عارف هم عبارة عن إيه، بس ساعات بصحى بالليل من النوم والنور مطفي، ألاقي راجل واقف في وشي، وشه كده عامل زي الصنم، عمال بيبرق لي وما بيتحركش، ولما نور النور يختفي. وساعات وأنا معدي بالليل قدام الحمام ألاقي بنت صغيرة قاعدة في ركن الحمام، ولما أجي أبص عليها تاني تختفي. يا عم أنت بتقول إيه؟ صدقني، صدقني زي ما بقولك كده بالظبط. بشوف حاجات كتير زي دي. في الأول ما كنتش بهتم، بقول خيالات، بس الموضوع زاد، زاد لدرجة مرعبة. أنا ما بقتش عارف أنام يا كريم، مش عارف أنام. معرفتش ساعتها صدقك ولا أقول حصل حاجة في مخك، بس حاولت أعمل مصدق، أو فعلا اقتنعت. ملامحك كانت بتقول إن أنت ما بتكدبش، كل يوم بتبقى أسوأ من اللي قبله، كنت بتموت بالبطيء. لحد ما لقيتك في يوم بتتصل بيا الساعة 1:30 بالليل. أيوة، أنا عمري ما هنسى اليوم ده. صوتك كان مرعوب، كنت بتهمس. كريم، أنا قاعد لوحدي، كلهم مسافرين، أنا مستخبي في الدولاب، أنا خايف يا كريم. وبدأت تعيط. حاولت أهديك فقلت له النور قطع، النور قطع وكلهم هنا في البيت قدامي، كلهم. فاكر اللي قلتلك عليهم؟ شايفهم من فتحة الدولاب. البنت الصغيرة قاعدة قدامي في ركن الأوضة وعمالة بتعيط، بس صوت العياط بتاعها مرعب. والراجل اللي وشه صامت عمال يعدي كل شوية من قدام الدولاب. ما كنتش عارف أقولك إيه، بس صوتك كان يقطع القلب. وبعدين لقيتك بتكمل و... وفي راجل راقد على سريري عمال ينازع كأنه بيموت، بس ملامحه غريبة، مش قادر أحددها بسبب الضلمة. راقد وعمال بيبرق وهو باصص للسقف، وعروق رقبته كلها هتنفجر من الألم. كريم، هو أنت سامع اللي أنا سامعه؟ أنا ما كنتش سامع حاجة غير صوت أنفاسك بس. في واحدة بتصوت. أيوة أنا شايفها، شكلها مرعب أوي يا كريم، عمالة تشد في شعرها وتصوت، وشعرها بيطلع في إيديها و... ولقيتك سكت مرة واحدة. في إيه يا عمر؟ عمر، لقيتك بتهمس بصوت مسموع بالعافية. كريم، الست شافتني، كانت بتبرق وبتبص من الفتحة اللي أنا شايفهم منها،
أنا قفلت الدولاب بسرعة. كريم، كريم، في حد بيقرب من الدولاب. أنا سامع صوت خطوات. هما أكيد شافوني. الحقني يا كريم، الدولاب بيتفتح. كريم. وبعدين سمعت صوت صويتك اللي فزعني في مكاني. لقيتني بنزل من بيتي بسرعة. أنا كان لازم ألحقك. جريت بأقصى سرعة لحد ما وصلت، بس لما وصلت لقيتك واقف على الشباك بتبص وراك برعب. يا عمر، انزل يا عمر، انزل. ما انتبهتش لكلامي. بصيت تحت والدور الرابع ما كانش قريب. شفت جثتك قدامي غرقانة في دمها. الريكورد خلص وانا اتشليت. قفلت ونمت حتى من غير ما اقول له ولا كلمة. هقول له ايه؟ هقول له ان انا فعلا من ساعة ما اتنقلت للشقة الغريبة دي وانا بشوف حاجات مش مفهومة، خيالات لناس بتظهر. بس ازاي؟ انا ما قلتش الموضوع ده لحد تاني. هو عارف منين؟ صحيت تاني يوم وانا بتمنى ان كل ده يبقى حلم، بس للأسف كان حقيقة. ميعاد كورس الانجليزي بتاعي كان النهاردة. كنت حاجزه بقالي فترة. دخلت المكان، وأول ما دخلت جه في دماغي هاجس سؤال مش عارف ازاي ما سألتوش للشخص ده من أول ما كلمني. يمكن علشان ما كنتش مقتنع بكلامه، بس لقيتني بكتب له على الواتس: كريم، هو أنا كنت أعرفك من إمتى؟ يعني صداقتنا دي ابتدت إمتى يعني؟ لقيته بيكتب على الواتس، وقريت الرسالة وأنا بترعش. أنا ما أقدرش أنسى اليوم ده. كان يوم 12/5/2022. بصيت في الموبايل كده وأنا مبلم، ومرة واحدة لقيت واحد ظهر وقطع تفكيري. ازيك؟ انت معانا هنا في الكورس؟ ايوه، اهلا بيك. انا كريم، كريم ادهم. النهاردة كان 12/5/2022.